السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنشرح برنامج الشركات الإعلانية. البرنامج ده مجاني ومتعدد اللغات. هتلاقيه على فارس سوليوشن. هتلاقي الصفحة اللي أمامنا. الصفحة دي بتشرح البرنامج بالتفصيل. هننزل لآخر الصفحة، هتلاقي رابط لتحميل البرنامج، نضغط عليه هينزل البرنامج على الجهاز. بعد ما ننزل البرنامج ونفك الضغط ونبدأ تشغيل البرنامج، هتظهر الواجهة دي. البرنامج بثلاث لغات: عربي، انجليزي، فرنسي. نضغط العربي ونضغط على تشغيل. مدير النظام الاسم احمد، وكلمة السر 1 2 3. نضغط على دخول. عندنا هنا في 3 قوائم: اليومية، حسابات، اعدادات. اول حاجة على اعدادات هنختار موقع للبرنامج، هحط فيه الملفات بتاعته واسم قاعدة البيانات وتحديد موقع مجلد قاعدة البيانات. ويا اما نضغط حفظ يا اما نضغط على اختصار. اختصار دي لو انت عايز تعمل اختصار والبرنامج كله يبقى موجود في الموقع دوت، بحيث ان انت تقدر تشغله من وتنسخ الاختصار ده لأي مكان تاني. والموقع ده ممكن يكون مجلد على الجهاز، او ممكن يكون مجلد مشترك، او سيرفر من خلال شبكة. الاعدادات: نوع الحساب، معاملة، مخزن، الضريبة اللي هي المشتريات والمبيعات، والعمل والدخل والتأمينات. وعندنا الوحدات تقدر طبعا تضيف او تعدل فيها، وعناصر القائمة اللي هتطلع في الزيارات للمناديب. وهنا المستخدمين، واي مستخدم عايز تعدل فيه تضغط على عرض وتعدل فيه ان كان مدير نظام او مدخل بيانات، او يقدر يشوف الحسابات او الحسابات الختامية. ومستوى الإدارة عندنا 3 مستويات: مالك ومدير وموظف. والوظائف تقدر تضيف أو تعدل فيها، والإدارات. وهنا في الموقع ده جهة الترخيص، اللي هي لو انت هتيجي هترخص اعلانات او رخصة سيارة او اي ترخيص، الجهات دي تقدر انت تضيف فيها. وعندك هنا كمان في المدينة تزود المدن اللي موجودة. وعندك كمان في الحي او المنطقة. وفي الشوارع دي اللي انت هتستخدمها جوه البرنامج، تقدر انت تضيف من هنا او من خلال البرنامج. كل ما تحتاج شارع تضيفه. والمكان اللي هيتحط عليه الاعلان ممكن يكون مبنى، بلكونة، اي حاجة تقدر تعدل فيها او تضيف من خلال النافذة دي. والمرخص لأسامي الناس اللي هتبقى الرخصة بأساميهم. في هنا في اليومية في المشتريات والإنتاج والمبيعات وزيارات المناديب، وفي مصروفات وأجور وإيجار وبقية اليوميات اللي تشتغل عليها أو العمليات أو المعاملات اللي بتتم. في هنا التراخيص، دي التراخيص اللي انت بترخصها، ومن هنا تقدر تختار الترخيص اللي انت عاوزه والسعر السعر اللي انت دفعته للترخيص، والعدد، كام عدد الترخيص، وهيدي لك المبلغ. ولو في مندوب عايز تدخله، ولو انت ضغطت على عرض هيضغط لك على المنتج ده التفاصيل بتاعته. لو ضغطت على تفاصيل هتخش على تفاصيل الإعلان. ادي التاريخ والايصال وادي المندوب. وجهة الترخيص تقدر تغير من هنا، او المدينة او الحي. وهنا الرقم، رقم الشارع لو انت عاوز تغيره مثلا. ولو هنا الشارع تختار من قائمة، او لو افترضنا ان هو مش موجود من القائمة، انت لو دخلت طبعا كتبت على مثلا اي حاجة هيظهر لك وفقا للحروف اللي انت كاتبها. لو انت عايز تدخل شارع مش موجود، افترضنا هنا شارع المدينة مثلا، وضغطنا على انتر، هيقولك ان الاسم ده غير مسجل. انت ممكن لو عايز تضيفه، لو ضغطت على موافق الشارع ده هيضاف للقائمة اللي موجودة. عاوز تعدل من القائمة بتاعتها اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، تقدر انت تغير بحيث تبحث على الشارع اللي انت عاوزه وتغير
في المسمى بتاعه. ودي المعاملة، رقم المعاملة اللي موجود تسجله، ورقم الترخيص، والمكان. ودي قائمة طبعا احنا نقدر نعدل فيها، ممكن تكون بلكونة، رصيف، سياج. والمرخص له ممكن تكون هنا من القائمة المعدة مسبقا، او تضغط على اضافة لو انت عايز تضيف اسم المرخص ليه ونسجل اسمه ورقم بطاقته. وهنا عدد الايام، لو انت عايز تغير عدد الايام من هنا، افترضنا ان هي مثلا 100 يوم، هيتغير هي ال 100 يوم في 3 شهور. وادي بداية الترخيص من الترخيص. لو انت عدلت في نهاية الترخيص مثلا خليتها، هيتغير معاك عدد الأيام وعدد أشهر. وهنا تاريخ الاستلام الرخصة، وهنا صورة، ممكن تكون صورة أو ممكن ملف تقدر ترفعه. والترخيص تقدر تعدله من القائمة من هنا، والسعر كمان، والعدد والمبلغ والطول والعرض وعدد الأوجه. لو أنت عايز تغير مثلا افترضنا عدد الأوجه هنا كده، بحيث إن المساحة هتتغير بصفة تلقائية، نضغط على حفظ. دي بيانات الترخيص. وهنا بعد ما تخلص في اي وقت لو دخلت القائمة دي، تقدر ان انت تعمل تصفية لأي رخصة موجودة. بحيث افترضنا مثلا انا عايز اعمل جهة ترخيص الحماية المدنية، اجيب لك كل التراخيص اللي موجودة فيها. وبرضو لو انا عايز الترخيص اللي موجودة على كوبري بس، هيجيب لك كل التراخيص الخاصة بيه. وكذلك في نهاية الترخيص، ولو افترضنا عدد الاشهر، لو انا عايز اعمل ترخيص بس، عايز اعمل تصفية للي هي تراخيص ال3 شهور، هتظهر لك. وهنا الطباعة هتظهر وفقا لأي فلتر موجود. افترضنا انا عايز اعمل للشارع معين، الشارع اللي احنا مثلا دخلناه اللي كان اسمه المدينة، عملنا انتر بس، هيجيب لك التراخيص كلها اللي في الشارع الموجود ده، والطباعة وفقا لما تم تصفيته. لو انت عملت طباعة دلوقتي، هيظهر لك بس اللي انت عملت عليه تصفية. لو لغيت التصفية وعملت طباعة، هيجيب لك طباعة لكل التراخيص اللي موجودة. وهنا بقية القوائم لغاية الضرائب والتأمين. الضرائب هنا بتتحسب بصفة تلقائية وفقا للبيانات اللي دخلت في المشتريات والمبيعات والأجور. وهنا تقدر تضيف لو انت عملت تسديد الخانة دي بس، اللي انت تقدر تسدد الضرائب والتأمينات. كذلك لو انت عايز تضيف أي تسديدات، هتضغط بس على إضافة وتسجل التسديد اللي انت عملته. والحسابات هنا ادي الاصناف اللي موجودة كلها، والنقدية، المعاملات النقدية، والمخازن لو في حاجة، اي حاجة طلعت من المخازن، والموردين اللي هي العملاء اللي اخدنا منهم اي مشتريات، والعملاء اللي احنا بعنا لهم. وادي رأس المال، دي عمليات الشركاء. والفئات دي بتساعدك ان انت تقسم الاصناف كلها لفئات. يعني انت لو دخلت مثلا على اي صنف موجود هنا، تقدر ان انت تصنف الصنف ده لفئات معينة، بحيث ان انت تسهل عليك التسعير هنا من جهة من خانة الاصناف، عشان لما تيجي تعمل اي مبيعات يطلع لك بصفة تلقائية سعر المنتج. وفي قائمة الدخل، دي الأرباح والخسائر. أي عملية بتعملها بتظهر تلقائيا في قائمة الدخل، وتقدر أنت تفلترها من أي تاريخ إلى أي تاريخ. ولو عملت طباعة تقدر تطبع قائمة الدخل هنا، عشان أنت ما اخترتش هيجيب لك من بداية العمليات لنهايتها، لكن لو اخترت تاريخ هيطلع لك التاريخ ده. والميزانية كذلك، لو انت عملت طباعة هيجي لك لغاية التاريخ اليوم، لو انت ما اخترتش اي تاريخ. لو اخترت تاريخ هيجي لك الميزانية في التاريخ اللي انت اخترته. هنتوقف هنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واذا كنتم مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.